كاين 2821 مركز تفتح كلها على 30 دقيقة وما عندهاش الحق تفتح قبل. وزير التربية ما عندوش الحق، كي عاد هنا هو كي عاد وزير يفتح قبل الوقت، لازم يفتح كيما الناس.